رنان، ما كتشوفش بلي هذيك الادوات راه خطر على المرضى؟ قلت لك هاد الادوات هذه راه خطر على المرضى؟ لا، الغلطة ماشي ديالي. ديال من؟ ديال الوزاره، هي اللي ما كتشريش لهم les jouets باش يلعبوا. ولكن راه ممكن يرتكبوا اي حماقه بهاد الادوات هذه. اللهم يرتكبوها بعضياتهم ولا يعميو لي العين الله. ما على هنا فين مشات لك عيني؟ ولا فين مشات؟ في السويقه. راه 20 عام وانا في هذا السبيطار، كاع الماجورات اللي كانوا معايا هربوا، بقيت غير انا. هنا فين مشات لي عيني؟ شكون اللي ضربك؟ ها؟ شكون اللي ضربك؟ ضربني البرد. اللي ضربني مسطك. وباش ضربك؟ ها؟ قلت لك باش ضربك؟ واحد نسيت اللي قريناه في السين غير نسيت. ايه عرفته. تلفونيس. نعم؟ tournevis. Tournevis. كانوا فيه ثلاثة. Tournevis trois six. ما بقيتش عارف. ولكن الوزارة عطاتني التعويضات. ايوا مزيان، بعدا عوضوك. وعطاوك التعويضات. شتي الوزارة حنينة. ايوا مزيان، عطاوك التعويضات. التعويضات مزيان. ايه عوضوني. عوضوا ليك بعدا والحمد لله من عطاوك. ومنين؟